عسلامة الناس الكل، أنا اسمي سلمين، قريت أنا في l'INSAT، عملت 5 ans، بعد عندنا un projet de fin d'études اللي أنا اخترت إني أنا نعمله لبرا. صحيح ما كانش سهل إني أنا باش نلقى un stage، وعلى أساس إني أنا باش نلقى عباد avec une mentalité différente، عباد plus ouverts d'esprit وكل شيء، surtout dans le milieu de travail، sauf que لا، مش صحيح. كيما في اي بلاد يلزمك تخدم، يلزمك تتعب، يلزمك توري روحك. ما نتخيلش روحي نرجع نستقر في تونس، وما نتخيلش روحي نعاود نرجع نعيش في تونس. انت عادي كيما كي تتعارك مع اخوك، معناها فهمت، ما تنجمش تولي تكره تونس كيف كيف، فهمت. انا في مخي في بالي اي بلاد متطورة باش ناخذ poste طياره، sauf que المعارف موجودين partout، مكميك موجود partout. راهو تنجم تعيش في ازين بلاد في العالم وانت تبدا ماكش فرحان، وتنجم تعيش في بلاد هكاكا وبرا وتولي فرحان. انا déjà ساعات نقول لهم احمدوا ربي لي انا ملي نقوم لي نرقد نحكي معكم بالفرنسي، راني قاعدة نعمل في effort énorme. معناها انا صاروا لي مشاكل par expérience حتى في الخدمة وحقي ما ضاعش، يقفوا معاك des organisations ما تنجمش تتصورهم في مخك. ساعة انا نشجع اي انسان على السفر، مش كان السفر انه هو باش يمشي يستقر في بلاد اخرى، حتى باش يحوس، خاطر السفر راهو c'est une richesse تخليك تستنفع معناتها من l'expérience نتاع الغربة اللي هي صعيبه، ما تحب ولا تكره، خاصة من الاول صعيبة صعيبة لاي انسان باش يلقى les repères نتاعو. يلا بسلامه.